الطبي. المهنة السبب إيزي في المغرب هو يجي الحديث يوقع دي الستينيات، يوقع دي مكناس تخلط الزجت الطوموبيلات المحركات الموتوال خلط نتك زجت المشى يوذا المارة تيسوين عفوا يوذا المارة تيسوين كوريج يوقع نوع من الإعاقات، كوريج نوع الإعاقات يوقع عند أنواع من الشلل والإعاقات. وش المغرب ذي الميدانات وهو غاسبو المروضين الطبيين توغانغ الأطباء توغانغ الممرضين توغانغ بو المروضين الطبيين. من يوقع هو أنه فرنسا الشراكة في المغرب سكاز مروضين طبيين وكشينا كيناس نيجي لا فورماسيون اي ممرضين ايتوا الوقت ني وجدن زي خدمني بدنا عاوتاني فورمان يوذان زي جديد من عند الشعبة من أولها شعبة الترويض الطبي شعبة ل3 سنوات زائد مرات خصها تلقى يجي لا سبيسياليتي يجي نعيد لي سبيسياليتي يجي العادات لي سبيسياليتي الانسان مريوزو وزماه تيكمل وزي خدني تنطلق المهنه ديال المغرب. هو السبب دا الناس من خاص لا ميكناسيت نسبة الى الكناس بوركي الهرشات ويوقع لي الكناس واخا بالنسبه ينش دراسينو كيخت ديال الرباط لي ستاجينو ديال الرباط لي ستاج توانغدي مستشفى بنوسينا توانغدي مستشفى الولاده توانغدي مستشفى مولاي يوسف نصن بنومو توانغدي المستشفى العسكري محمد الخامس السعوديس عام المستشفى العسكري السعوديس عام نعدوخ مرة لي سيرفيس مصلحات الجن ديال المستشفى من جراحة العظام حتى من لي سوان زانفيرميي حتى الجراحة العظام مرورا بمصلحة الجهاز العصبي والأمراض العصبية مرورا بمصلحة الترويض الطبي نفسها ديال المستشفى العسكري مصلحة الإنعاش سيرفيس فيسيغال طوان يجي ستاج عاوتاني لقيت دي المركب مولاي رشيد يجي ستاج نوني لقيت دي المركب وين اللي فار الجيش الملكي باش كمل لي ستاجين مره توجه غير المستشفى الحسني ديال مصلحه الترويض الطبي كمتدرب الله الدويري وائل اخصائي في الترويض الطبي والعلاج الفيزيائي بعملات الدريوش. بالنسبه للحاله ديال السياسيين هو عنده واحد الهرس في العظم ديال ليميروس مسمى بليميروس العظم ديال الدراع وداك الهرس خلف له واحد لا باراليزي دو نير غاديال لو نير غاديال عنده واحد لا باراليزي بالنسبه لهذا الصبع بالنسبه للبوس ما كيهزوش بالنسبه ليكسبونسيون ديال لي طوا عنده حتى هي ناقصه تلقى شويه يدك هو كيدير واحد ليكسبونسيون ولكن ما كيهزش صباعو كاملين وبالنسبه لهذا الصباع هذا راه ما كاينش اكسبونسيون غائبه توتالمون غائبه كان عنده واحد النفخ من انفلاماسيون ريزيدويل اللي هي خدات له واحد الوقت ودابا حنا دابا خدامين فيها باش هذا النفخ هذا يزول باش الحركه ديال الصبعين ان شاء الله غادي تولي. وبالنسبه لهذا المفصل حتى هو عنده فيه واحد الشويه ديال الاخر عنده هذا المفصل شويه بلوكي شويه هذاك غير العامل ديال المده وانتهى كذا بلا بوزيسيون فونكسيونيل هكا وهو اللي خلى لك دابا الطبيب قال لك حتى ترجع دير كونترول ديك الساعه هو غادي لا واخا بحال ممكن يوريك بحال هكا على ظهرها مزيان لا غير هذه يلا المشكل ديال الدوران ديالي من هذا المفصل هذا مازال باقي شويه ياك واخا حرك شويه الصبعين هذا هو الجهد ديالهم طلقهم دابا مزيان دفع شويه على هنا وصلوا عند يديك وصل هنا وصل طلقهم يا طلقهم العامل اللي هو
الحالات ما كيشجعش، هو عامل ديال البروده. فاش كتكون درجه الحراره منخفضه كيكون واحد بحال نقولوا حنايا بالاخر بالدارجه كيكون مشكف شويه الجسم. بالنسبه لهاد الاصابع كيقصح عليك في الصباح، انه حتى كدير واحد شويه بقى تخدم كتسخن شويه يدك عاد كيبدا تطلق. لتصريف النفخ عند النفخ في الاصابع وفي اليد. نعاود ياسين دابا المخات ولات مزيانه شويه كتواظب على داكشي اللي كنقول لك في الدار ولا والو؟ شنو كدير كاع؟ خصني دير صابون سخون صابون ديتول ولا ندير راسنا. وبالنسبه للصبعين ديالك كتبقى تجربهم تيستيهم كل نهار، وشنو كتبدل عليك شي حاجه؟ شنو تبدل عليك من النهار؟ دابا هذه اين حصه شحال؟ هذه الحصه الرابعه. شنو تبدل عليك من النهار دخلتي لهذا النهار؟ جدي ما كنقدرش نهز كتهز واحد شويه كنجمع عندي شويه. انا عندي بس اكسيدون طرافاي، كنت طلعوني من الكلينيك تهرس عملوا لي العمليه حديد. دابا الطبيب عمل لي هاد الجبيره هادي، قال لي كل شهر كنجي ندير كونترول. دابا 29 شهر 11 ديسمبر نهار الحديث. دابا جيت نتسوق هنا وشويه لقيتي تحسنات؟ حسيت شويه ودي مزيان. دابا كنت كنقدر نهز عيده، دابا كنهزها والحمد لله خير. في هذه العمليه هذه ضروري تحريك جميع المفاصل، مفاصل الاصابع مفصل بمفصل pour éviter les raideurs، باش نتجنبوا تيبوس ديال المفصل، وباش كنسهلوا عليه هو حريه الحركه. تنعاود في مره واخا. يلا السي ياسين يقدر يكون شويه ديال الحريق. يلا زيد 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 مزيان. صبر شويه، طلق عاوتاني يدك، طلق يدك مزيان. جمع عاوتاني. سي ياسين، باش كتحس دابا بالحاله ديالك اثناء هاد العمليه ديال الترويض اللي كدير دابا؟ وكاين شويه ديال الحرق، ولكن الماكسيموم كتحسن الوضعيه شويه. شدي ما كيبقاش كما هو، تيدي كيكون هاك. دابا كيوصل شويه لو ولات العمليه عندك مزيان مزيان. نستعملوا الالكتروثيرابي، الالكتروستيمولاسيون. هذا الجهاز ديال الالكتروستيمولاسيون يستيمول لي ميسكل كي سون باراليزي. بحال هنا عندنا لو نيغ المسؤول على هذا الصبع. عندنا في واحد الحاله ديال ما غاديش نقولوا حنايا حيت كلمه شلل واحد الكلمه شويه ثقيله، غادي نقول واحد الشلل جزئي عندها عند هذا لو نيغ ديال. حنا شنو كنقوموا دابا؟ كنقوموا بالتهييج ديال هذا لو نيغ. واخا السي ياسين غادي نمشيو كنسولك واش كتحس، واش شويه، واش بزاف، واش حنا غاديين وكنسولك واخا.
السياسيين كتروح ما بين نصف ساعه لساعه الا ربع. هي حصه الترويض الطبي عاديا كتكون ما بين 20 دقيقه على حسب الحاله، كل حاله والوقت اللي كتستاهل. كاين بعض المرات واحد الخطا كيكون متداول بين الناس، هو انه كيقول لك انا دخلت عملت واحد الحصه ديال الترويض بقيت نص ساعه. كاين الناس اللي كيكون عندهم ديزانسيفيزونس كاردياك، عندهم مشاكل في القلب، كيكون عندهم القلب ضعيف، يعني ما خصهمش واحد المجهود كبير، كيخص واحد المجهود صغير. حنا سي لا كاليتي كي امبورط، ماشي لا كونتيتي، ماشي الكميه، انما لا كاليتي، جوده ديال الخدمات. بالنسبه للناس اللي عندهم واحد الضعف في القلب، مده العلاج كتراوح ما بين ربع ساعه 20 دقيقه الى طولنا بزاف 25 دقيقه. كيكون علاج اللي هو طفيف وشويه خفيف، ما كنجهدوش عليهم، ما كنطلبوش منهم حركات لمده طويله. وهذا الاخر وهذا المشكل كيكون عندنا مع الناس على حسب الاعتقادات، كيخلطوا ما بين الترويض والرياضه. الترويض هو نوع من الرياضه ولكن ماشي هو الرياضه. الرياضه تقدر تمارس نص ساعه مقابله كره القدم راه كاينه ساعه الا ربع في بريمير ميتون، ساعه الا ربع في دوزيام ميتون، يعني ساعه ونص في المجموع. هذاك بالنسبه لواحد كيكون بروفيسيونيل، كيكون كيمارس هذه الرياضه. وقلنا انه الترويض ماشي هو الرياضه. الترويض راه اكبر حد ديال اطول وقت ديال الحصه يقدر يكون ساعه الا ربع، ما كاينش اكثر. الحالات اللي كيكونوا حالات اغلبيه حالات الكسر اللي كيكون عندهم شي كسر وكيتعاطوا بالدارجه كنقولوا الجبيره التقليديه، هناك حالات 90% من الحالات ما كيكونش عندهم واحد الشفاء اللي هو عادل العظم اللي كيكون فيه الكسر. مثلا راه فاش كتكون لا فراكتور الكسر راه ماشي كاع الكسور متشابهه، راه كاين كسر اللي كيكون عباره عن شق، كاين كسر اللي كيكون عباره عن اون فراكتور ديبلاسي، بحال هذا هو العظم اللي تهرس واحد النص طلع الفوق واحد النص هبط لتحت. هذاك واخا عملنا له واحد الجبيره اللي هي تقليديه، راه شنو غادي يدير؟ راه غادي يبقى العظم هكا، سوا غادي يبقى ما واصلش ما ملاصقش كاع، سوا غادي يلصق وغادي يجبر بهذه الطريقه اعوج. حيت شنو كدير الاخر الجبيره؟ هي الميكانيزم ديال الجبيره التقليديه، هو كيديروا لك اون فيكساسيون من هنايا، واحد لا فيكساسيون من هنايا وكيدوروا، يعني كيفيكسيو كيموبيليزيو. هذه خاصيه كتكون في الجبيره، ولكن كيتسبقها واحد لا راديوغرافي اللي هي كتبين لا راديو اللي كنقولوا حنايا هذيك التصويره المغناطيسيه ديال العظم كيفاش داير الحاله ديالو في الساعه ديال الهرس. فاش كنلقاو حنا اون فراكتور ديبلاسي مثلا، ولا كيكون واحد الطرف من العظم كيقدر يكون خرج من بلاصتو، كيبقى العظم هكذا وكاين الخوا، هذاك الشيء كيحتاج اون بروتيز. واخا حنا نهضروا على الكسور اللي ما فيهمش دي بروتيز. فاش كنلقاو اون فراكتور ديبلاسي كنديروا اون تراكسيون، كنجبدوا حتى كيولي العظم من بلاصتو. واحد الانسان اللي كيمارس هذه المهنه التقليديه راه ما غاديش يقدر يعرف، ما غاديش يقدر يوصل لهاد النتائج هادو، حيت ما عندوش الامكانيات، وما عنده حتى الدبلوم اللي كيأهلوا لهذا الشيء. حنا كنحضروا الناس هو انه في حاله الكسور من الاحسن التوجه الى المستشفى القريب ولا المستوصف مهم، ولا طبيب خاص مهم، كتكون واحد الاستشاره طبيه. حيت الصحه ديال الانسان ماشي شي حاجه اللي هي كنقدروا نديوها عند شي حد غير متعلم غير باش يديبانيو. الصحه ديال الانسان راه مقدسه، امانه ديال الله سبحانه وتعالى، خصنا نزيدوا للافضل، نحسنوا في هذيك الامانه. وكنقول عاوتاني للناس اللي كيظنوا انه الترويض الطبي كيقول لك الترويض الطبي كيقول لك راه فيه الحريق، فيه الالام، فيه على حسب الحاله. كاين الناس اللي كيخافوا الفكره ديال الترويض الطبي كتخوفهم، كيخاف يقول انا مهرس غادي يمشي غادي يتحطني غادي يقدر يكون الم، ولكن الالم كيصطحب معاه الاخر المنفعه
ديال الصحه. حيت فاش كتكون عندنا مثلا بحال دابا السياسيين عنده هذا الاخر لارتيكولاسيون ديال الكود عنده شويه عنده فيها اللي غيديرو. علاش مده هو بحال هكا بهذه الطريقه هذه مهزوزه اليد ديالو في الجبيره في لاطيل مهزوزه بحال هكا. العضلات فاش كيكون عندهم واحد المده ما كيتجبدوا ما كيتقلصوا كيديروا بحال كيركضوا. والعصبه طوندون كيبس والمفصل حتى هو كيوقع له واحد النوع ديال التيبوس. يعني حنايا من بعد التسخين ديال العضله ومن بعد لي ماساج ومن بعد واحد العده ديال الاشياء كنديروها ضروري خصنا نطلقوا شويه المفصل. فاش كنطلقوا المفصل اليد المريض كيحس بالالم، ولكن هذا الالم راه الم بالمنفعه ماشي الم الاخر الم بدون منفعه، الم غير على الخاوي. قرينا صح؟ زيد مليح زيد فاعتي في السنسنين كميش المسافه جارج الويلات السجون تجيبو تهويد الماء زيد مليح زيد ماشي زيد مزيان نقرب نعاود سراقه خاك زيد مزيان دير ارتكاز على اليدين كينقص لا شارج على رجليه. الثقل ديال الجسم ديالو كينقص كيولي كيعاون لا كومبونساسيون دي مونبر سوبيريور بالايادي بالدراع وواحد الثقل كيهبط نسبي على رجليه. وهذا الغرض عندنا من هذا لي باراليل هو تصحيح المشي. يساعد في المشي كيساعدوا على المشي. بالنسبه للمرضى اللي عندهم صعوبات في المشي كيركزوا الايادي هنا وكيبداو بالمشي. وكاين واحد المرآة موراك استاذ، هاد المرآة تما فين كيشوفوا كيصحوا الوضعيات ديالهم فاش كيكونوا واقفين. الا كان شي اعوجاج ولا شي خطا في المشي بالمساعده ديالو والارشادات ديالي هو كيزيد كيشوف راسو كيزيد كيصح. على السودان مغني زيد تحاول ما امكن تفصل الفوت. لا تبقى سيفات ديال القشزات غريب تبقى ضمو مشات السلوسي ضعف هنا حيت برونشي ديال التخاصم مليح بدا مليح سارح فوس نجمع زيد حاول تسنديج التقويه من الذراع الايسر. تا محمد يعاني زكيج من الضعف جزئي من الذراع الايسر. غاس ان بليكسوس براكيال دي الدومين سي ان بليكسوس براكيال ولكن بريسك ريكوبيري. ميزي تواصل لي ديفيكولتي هذه سكاع الفوس تواصل الصعوبات اللي سكاع الفوس تواصل الصعوبات ديال الفوس هواني يري سوينا سنجهد نكسب على هذا الزوالو الحصص نزيد الترويض الطبي يدور يستخدم شويه فوس النفس مليح خاص مزوار خو نقص لو رونفورسمون للبيسيبس العضله هي ثالثه مسؤوله خوينا في لافونبرا اتي تسقعد. يلا سي محمد قاس يجي لا ديمونستراسيون مليح سهوا عاود يلا سقعد عاود ولكن حاول ما يمكن وتميل بالدم. يلا زيد مزيان مركز الدويري خت باش تحسي غير فينو مليح ومدة دو فخر وخت تحسي غير فينو مليح شغالة سكفوس غوان جتشيف روخت تك المحاولة خسك عاد خفوسينو واش تشيف تخلص المحاولة مزوار وشادك خرج من السبيطار ياك شويت ياك ولكن رخت مدة ديك مركز الدويري قي شوية مخية وسقط رجت شي فوسي.